ويا مرحبا، كيفكم متابعيني؟ اليوم ان شاء الله راح اسوي معاكم وصفه جدا جميله ولذيذه وجديده بالنسبه لكم، اللي هي دجاج بكريمه جوز الهند. وراح اسوي معاها رز الموز، سويتها بطريقه جدا جميله اللي هو رز بالكركم. تابعوا الطريقه وان شاء الله راح تعجبكم. في البداية هني ضفت عندي السمن، بعدها راح أضيف البهارات الصحيحة، راح أحمسهم زين إلى تطلع عندي الريحة. ضفت البصل وحمرته، وبعدها ضفت الفلفل الرومي وحمستهم زين. وهني عندي الثوم والزنجبيل والكركم. بعدها راح أقلب الكركم مع بقية المكونات، وراح أضيف الأرز بعد ما غسلته ونقعته. طبعا راح أحمسه زين مع السمن على أساس إنه يتغلغل عندي أو يتغلف بالسمن. وبعدها راح أضيف اللي هو ملح الوالي، وضفت مرقة الدجاج. ما راح أضيفها كلها، راح أضيف النص فقط، وراح أكمل عليها بالماء المغلي، وراح أوازن الماء مع الرز وأتركه يغلي إلى أن ينشف تماما، وبعدها راح أسكر عليه إلى أن يستوي. في هذا الأثناء راح أجهز معاكم الدجاج. عندي زيت زيتون الوالي، وبعدها راح أضيف ملعقتين سمن، ضفت البصل والفلفل الرومي، وراح أمسهم زين. هني بعد ضفت الثوم والزنجبيل، وتقدروا تستغنوا عن الزنجبيل، فقط الثوم بس يطلع أحلى. وهني عندي مجموعة بهارات اللي انتوا حابينها، وانا زدت معاهم اللي هو الجرم مسالة. عندي طماطم فريش طبعا، بالإضافة إلى البهارات كان معاهم الملح. وهني مرقة الدجاج، وعندي علبة جوز الهند أو كريمة جوز الهند. بعد ما غلت عندي راح أصبها على هني عندي دجاج تبلته وقليته، وبطاطا وباذنجان قليتهم، ضفتهم على البايركس وضفت عليهم الخلطة اللي سويتها. راح أدخلهم الفرن. بعدها نزلت الطبق تحت في القاع على أساس إنه يغلي عندي. خذ معي تقريبا 45 دقيقة. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن الأرز كيف نثري. وبس والله، وهذا طبقنا صار جاهز، وعلينا وعلى عيونكم بألف عافية. طبعا تقدروا تقدموه مع الأرز أو مع الخبز. وبس والله.